توقف شقف عن كظ الإصباح من محسن الخياط ومن مدينة محسن الخياط والسماوة والشاعر ثابت الفرطوسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. قبل البدء هل يستحق لي فقط ب3 دقائق؟ تفضل. لكوني من محافظة المثنى الراس الشرف، ولأول مرة أقف أمام لجنة لها مستواها واسمها في الوسط الشعري، لا بد بالتذكير بالأب الروحي لمدينة المثنى وروحية الشعر الذي يقول: يا بطول الترندج خير شاهول، يا بطول الترندج خير شاهول، ويا بلوان القزح بثلاث مطرة، يا طعمك فصقند والروح قندول، يا طعمك فصقند والروح قندول، ويا طعم الحابس ونبهار بصرة، يا من قد ما حلو من القاع مشيول، يا من قد ما حلو من القاع مشيول، تمرجح بالهوى على رداف مهرة، تعط وريحتك لو عطت تحول، عذب وتمطق الومرين ومرة، تعط وريحتك لو عطت تحول، عذب وتمطق الومرين ومرة، يا دور محمداوي ناغ مصهور، نزر ومدقدق وملقوط ببرة، يا دور محمداوي، يا طور محمداوي ناغ مصهور، نزر ومدقدق وملقوط ببرة، يا هودج والتمرجح بيل منسول، كان غرنوق حط بقاع خضرة، يا شجرة خاتم سليمان منسول، والمسيرة العشق لابد تعذره، يا شجرة انفردت بنص صيف وبجور حنين ومكسرك لابد تكسره، يا شجرة انفردت بحر صيف وبجور حنين ومكسرك لابد تكسره، على وصافك توالم عيد ودخول، وعلى محبتك يطول الشوق عمره، على مصافك توالم عيد ودخول، وعلى محبتك يطول الشوق عمره، لشق الريت من الطول للطول، ودق راس عليك بحقه خضره، ودق راس عليك فخرنا وكبرنا محسن الخير، والقصيدة إلى كل من لا يستحق التضحية. أقول: مو صيدة عمر، مو صيدة عمر والتعب الصياد، مو صيدة عمر والتعب الصياد، ويقل جرة انفاسه ويحتكم رمش القنص يحتاج خفة وثجيلات أجدام، ما يتوالم القناص والرعشة، القنص يحتاج خفة وثجيلات أجدام، ما يتوالم القناص والرعشة، أغرق يا ثجيل الماي ما لملوك، يفضح كل خفيفة ترتكب عرشه، أغرق يا ثجيل الماي ما لملوك، يفضح كل خفيفة ترتكب عرشه، السنبل ما يهم لو ترس وجه القاع، تبين خبزته من الواد متركشه، السنبل ما يهم لو ترس وجه القاع، تبين خبزته من الواد متركشه، اللي يشيله شمتن وش قد وراه دموع، منها تعرف صيت النايم بنعشه، اللي يشيله شمتن وش قد وراه دموع، منها تعرف صيت النايم بنعشه، الماتب من جلد يطلع بغير مكان، عدد ما يرجع يطق بيد التحشه، الماتب من جلك يطلع بغير مكان، عدد ما يرجع يطق بيد التحشه، ما هم من الهجر برد القلب، مو طير ترد المغربيه وتاخذ الغبشه، ما هم من الهجر برد القلب، مو طير ترد المغربيه وتاخذ الغبشه، انسى اطلع ثلج وتكسر اظل الماي، ولا جام ويجي لك يوم وتخدشه قلبك، انسى اطلع ثلج وتكسر اظل الماي، ولا جام ويجي لك يوم وتخدشه قلبك، مو بساط تشيله وقت النار وبس وقت النفا والبارد، قلبك مو بساط
تشيله وقت النار وبس وقت النفا والباردة تفرش لو ما كنا وحدة. ليش كنا ندور سويت طش لو ما كنا وحدة. ليش كنا ندور سويت القلب شكليت والطش ما صلح كسر. لو موت لو وياي ما صلح كسر. لو موت لو وياي انا الفاتح مقابر ما افتح ورشه ما صلح كسر. لو موت لو وياي انا الفاتح مقابر ما افتح ورشه. من غربيل طحت ولا ترست العين واسمع طيحتك واذان منطرش روحك بروحك حكي الفاهد ضاع حقه وراح بوجهها تحس شتا وسوالفه مجرشه. روحك حكي الفاهد ضاع حقه وراح بوجهها تحس شتا وسوالفه مجرشه. الوفا مثل المرز بالقصه هم مريود. الوفا مثل المرز بالقصه هم مريود. الما حفظت الماء مروز هالهشه. الله حفظت الماء مروز. الله يبارك جدا. الله يحفظك يا ابو شلونك حبيبي؟ الله يسلمك صاحبي. السماوه شلون عيونك؟ الحمد لله. شاعر جميل وشاعر رائع وقصيده جميله جدا. الله يسلمك. وعني وموجودي على الاستماع. الله يسلمك. ربي يحفظك. هذا الملاحظه اللي صارت عندي ما صلح كسر يموت لو انا فاتح مقاهر ما افتح ورشه. هذا صح استاذ ورشه وهاي ما انا ربطت البيت الاول بيت ما صلح كسر. طبعا هو دائما اللي يعتبر يصلح. القصيده مالتي قصيدتك موضوعيتها جميل. المراعي شلون انك ما راح تختل بيه ما راح يختل عندك شيء بالقصيده. ابقى قلبك مو بساط الشيء وقت النار بس وقت النفاح البارده تفرشه. لو ما كنا وحدك ليش كان ندور سويت القلب شكليت والطشه من غربيلي طحت ولا ترست العين. ما فراغنا ما صار عندي فراغ. من غربيلي طحت ولا ترست العين واسمع طيحتك. استخدام الورشه كانه استخدام فكاهي في قصيده جاده جدا. قصيده جميله. يعني ما معقول يعني واحد موظف مفرد او شيء. طبعا مع احترامه لكل ارائهم وعلى عيني وراسي. الله يسلمك. بس يعني الواحد من يجيب مثلا شيء هي عاده احنا العراقي كلنا نعرف الورشه هي المن للتصليح. زين احنا ليش ما نستخدمها بالشعر؟ يعني هي الورشه ما تصلح شيء ثاني. يعني الورشه اكو مفردات وحتى توظيفه مو حلو. انا اقول لك اياها هسه اتحدى شاعر اي شاعر اتحداه يكتب لي التين ويوظفه توظيف صحيح. كاظم اسماعيل القاطع وظفه توظيف صحيح. كاظم من يقول استغفر الله انا انسان ما اقبل اشوف انسان متعذب. البلبل ما يغرد من يشوف غراف فوق التين متكهرب ولا كنا تين ولا كنا ستين تخليه بالشارع يبين تين. بالقصيده عطى ما مبين هنا مبين الورشه ذي شهيه. ونقول بالاول والاخير احنا نتعلم من الله يسلمك يا حبيبي. انا الجماليه القصيده وحتى لا تعتبر ركب القصيده كمفرده وحده تشوه ملامح القصيده. نعم. فهمتني؟ فهنا وانا اصلا ما حسبت عليه درجه. يعني هذا البيت انا شفته من يم. نعم احنا اعتبرناه ما موجود. انا اعتبرته موجود اصلا. بس بدي اوصل لك فكره مرتبط استاذ علي. اكو نعم هسه قلت اللي يصلح بورشه. نعم. هسه راح اوصل لك مثال. راح اقول لك انت تحاشي وحده بطريقه القصيده وتقول لها اني ما احب غيرك لان انا قلبي مو شقق سكنيه. هسه المعنى صح مو برايك صح المعنى بس ادخل شقق سكنيه بقصيده جاده خير مكتوب على كي. انا اقول لك يا انه ضعفت يعني. هذا قصيدتك جاده ابياتها راكده جدا ما عدا هذا البيت. اتفقنا انه هذا البيت ما موجود. احنا اتفقنا. هو يا ريت تنوع يعني تنوع للجمهور المتسابقين انه الوفا مثل المرز بالقصص هم اكو هواي ما يعرفون المرز يعني. المرز يعني عادة اسمها يعني اكثر المناطق الجنوبيه. المرز هو اللوح شويه 200 كلش اللي يحيط باللوح. الحافه احنا نسميها حافه اول ما عندها شويه عبره للماء يدخل. وتنسى حتى يبقى الماء. واكثر شيء يستخدموها الناصريه والسماوه. الناصريه والسماوه يعني الوفا مثل المرز بالقصه هم مريول. الماء القصه ما حفظت الماء. ربي يحفظك. الله يحفظك. طبعا
مداخلتي على اللفظه او على شيء لا تعتبروها انه عارض. لا حبيبي لا بالعكس، احنا نريدك تناقشنا. اللي يدافع عن قصيدته شاعر طبعا. احنا نريدك تناقشنا، ما نريدك تناقش حبيبي، ربي يوفقك. بالتوفيق لك. الله يسلمك.